على اللي قال لك وقلتي له، وعلى فلانة زينها وعينها وزايدة تكحيلة، وعلى قدها وطولها وزايدة تخليلة، ويا صفة الرحمن خلقها جميلة. كل هالكلام خرب عيلة وبني عيلة. هذا يا سيدك بن سيد عليه مبروكة، ورجلها الصيد وجارتها خيرية، هجلة وقعدة على أولاد. بري أيام تعالي أيام، مبروكة على نياتها درويشة، مش فاهمة الدنيا كيف ماشية، ما هي لا تطلع ولا تخش على حالها الشابة، ولا عندها لا في هذا ولا في هذاك، راسها وراس الحوش والمكحلة واللونطة والشباحة، وطول النهار تساوي في هذاك الكحل وقصتها الحفاري، وخيرية فالحة وكلها تعرفة حكي وحرايري وتقديم المدينة، وتعرف تخش وتطلق. مبروكة عجبتها خيرية، وكل ما يروح عمكم الصيد تقعمز لها عمتكم مبروكة تمدح وتشكر في خيرية، وعلى قولت راهي فالحة وخيرية تعرف، وخيرية قالت، وخيرية جابت لي وورتني، وخيرية تنصح فيا، وخيرية أفلح مني. يقعدك يا مبروكة تغني. خيرية تخش وتطلع عليهم وواخدة راحتها، والحوش حوشها، وولدها ينقص في جنانهم، وديما تخطف عليهم وتقيس على مروحة الصيد بالضبط، ويخطر لها الشاهي بالبسبوسة وهي طامعة فيه زي السوسة، وتسخن في الشربة بكري، ومبروكة الدرويشة ترميلها في الخبزة وتقدلها في النار. مش قلنا لكم على نياتها؟ المهم فوتكم بالكلام، وبري أيام وتعالي أيام، عمك الصيد خشلي مبروكة هو وخيرية في قايلة صيف سرهادي يطبخ، كان هو وياها في البحر شوي خش، قالها مبروكة راني خديت عليك خيرية. قعدت مبروكة تنوح وتصك فيه، ويحيها عليا ويا ناري القوية، ويا شماتت العدو فيا، ما عطيت منها لحد، وخيرك يا صيد ما لقيت الا خيرية تقهرني بها، خششتها لحوشي ودرتها زي وخيتي، قلعتني وغرست روحها في وسط حوشي. ما هذا البنادم تغرسه يقلعك تخششه يطلعك. وقعد عمكم الصيد يقولها غير استهدي بالله يا مراه، وراهو كله منك انت درتيه بيدك، يا صيد شوف خيرية شن دارت، ويا صيد شوف خيرية ما شاء الله عليها، ويا صيد شوف خيرية شن قالت، لان الصيد شافها خيرية عليك مبروكة. الشاهد من الكلام، الراجل عمرك ما تجيبي يصير تمرأة قدامه لا بخير ولا بشر، لا تغلطي قلبه وتبعديه، ولا تفتحي لعيونه ويشوف اللي مش خاطر عليه، وناس زمان قالوا ما تدخل لدارك كان القمح والشير.